اهل سوريا اكلين لحوم البشر، انتوا بتاكلوا لحم البشر. شلون يعني؟ ما فهمت عليك شيء دراسي. يعني عندكم اكله مثلا اسمها شيخ المحشي، إيه؟ يعني انتوا اي شيخ عندكم بتجيبوه وتحشوه وتاكلوه؟ لك يعني لا انا عندي ده، لا. انا عندي ده ان لو جيت عندكم سوريا هتحشوني وتاكلوني. تاني اكله عندكم اسمها داوود باشا وعساكره. انا كان عندي واحد صاحبي اسمه داوود وانا بقول اختفى فين؟ الباشا قال لي انا رايح سوريا وجاي، خدتوه طبختوه. تالت اكله عندكم اسمها اذان الشايب. يعني انا دلوقتي اي واحد بيشيب عندكم بتقصوا له ودانه وتاكلوها؟ يعني انا مش فاهم، انتوا بتاكلوا لحم البشر، المفروض تاكلوا خضار، لحم مثلا حيوانات، بتاكلوا لحم البشر، بتاكلوا ودان الراجل، ولا كل كوم وحراق الاصبع بكوم تاني بقى؟ يعني انتوا مثلا بتجيبوا واحد وتاكلوا صبعه، ولا انتوا بتاخدوا صبعه وتعملوهم سقسقه ايه وتاكلوه؟ انت فهمان الموضوع غلط. لا هيك الموضوع. اكله راس العبد وزنود الست. انا عايز تفسير. راس العبد بتاكلوا الراس، بتجيبوا راس البني ادم كده وتعملوها كده ايه في صينيه، وزنود الست يعني انا مش فاهم بتاكلوا الناس، انتوا بتاكلوا الناس يعني. اخر اكله يا معلم صوابع زينب. وش هي شو فيها كمان؟ حتى زينب ما عرفتش تهرب منكم، اكلتوا صوابعها. اهل سوريا السلام عليكم، ما بدي اكل، سلام. لا انت اكيد شربانك حكرين.